السلام عليكم. خلينا ندخل مع بعض على طاولة برنين، نسحب لنا كم من game مع بعض. نقول بسم الله ونشوف الطبشة طبشتنا ولا طبشة الخصم. خلينا نشوف مع بعض طبشتنا، نشوف اللعيب من وين. خلينا نطبش طبشتنا ونقول بسم الله. ولا طاب الحمد لله. نشوف شو بده يختار، الصغير والكبيرة. يختار الصغير. خلينا نشوف مع بعض كيف بده يسحب ال game او بدوش يسحب ال game. خلينا كويس، حرك طاباته. ضايل عنده طلع 4 طابات، بقول لك بده يحرك هادي، حرك هادي، ما حركتهاش يا ابن الحلال، بتأشر عليها ما حركتهاش. نشوف شو بده يلعب. موقف الهاش منيح كمان، موقف الهاش منيح. برافو عليك. خلينا نركز. اول اشي بدنا نفك الطابة المسكرة علينا، هذه بتيجي هوني وبتيجي تحت. نشوف نخبطها فوق افضل. طبعا ضربة صغيرة. ولا خليها زي ما هي بدون ما العب اشي. خليني العب هادي. ضربة خفيفة. لا تسكريش علينا يخرب بيتك. طيب خليني اشوف ان شاء الله هيك الجاي ان شاء الله. والله ما اجت ولا طابة. خلينا نكمل مع بعض. سكرت علينا. اجته كويسة. خلينا نكمل مع بعض يا محترمين. يخرب بيت هبلك. يلا معلش معلش حبيبي، خلينا مع انه مطرحها والله دنخ الطابة السمراء، بس خلينا بعدين من ألف الطابة السمراء. خلينا هقيت نجيب هادي. ضربة خفيفة. ضربة خفيفة يا محترمين، وخلينا نجيبها هوني. إن شاء الله هيك الجاية إن شاء الله. ضربة وسط. يا الله قريبة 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 كتير كتير، يعني حلوة والله. خلينا نشوف شو بده يلعب هذا، يعني كانت قريبة كتير والله. خلينا نشوف هذا لعبه كيف. برافو عليك، هي هذا ده يعني فوزنا براحتنا، فوزنا براحتنا. خلينا ناخد game تاني، خلينا نكمل مع بعض وندخل كمان game. قبل كانت الطبشة طبشتنا، طبشته اكيد. وخلينا نتبع مع بعض. هاي طبشة طبشته، نشوف اللعيب من وين. هندي يا هندي، العب يا هندي. الهندي الهندي دخل طابة واحدة، وخلينا نشوف كيف بده يلعب الهندي. نشوف شو بده ينقي، الطابات الكبار ولا الصغار. هاي بده ينقي الكبيرة. خلينا مع بعض. ما دخلتش، خلينا على الكبير. نلعب هادي. لا ليش سكرتي علينا؟ يخرب بيت أهلك. نشوف سكرت علينا، نشوف كيف بدنا نجيبها. شوف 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 يا محترمين، هيك إن شاء الله جاي. غيرنا كل دخلنا طابتين كويس. فكرة ال game معقد كتير كتير كتير. بدي احاول اقيم السودا من محلها هيك تدخل. بسحب ال spin شوي وضربة خفيفة، يعني اهون، مع انه يعني مش مريحة كتير. هذه لازم نرجعها بس. ايوه نخبطها بحام اللي ترتفع الطابة البيضة. لو ارتفعت اكتر احسن. يعني والله هيك ان شاء الله داخلة. برجع ال spin بخبطها ضربة. الحمد لله والله انها حلوة ودخلت، الحمد لله رب العالمين. راح نكمل كمان game مع بعض، خليكم معانا. خلينا نكمل مع بعض ال game الثالث. طبشة طبشتنا، خلينا نركز أكتر. اهدي يا طابع، هيك إن شاء الله. بسم الله. كم طابع دخلت؟ طابع واحدة. نشوف يا محترمين. خلينا ناخد الصغير. رجع حتة. كويسة عشان نجيب هادي. نقدم شوي بس، بس يا الله لو انها اقل شوية كان اجت معنا هادي. معلش نجيبها. نخبطها بحمل شوي عشان تو ترجع. إذا بتيجي البنية بتيجي، بتجيش بجيب الزرقاء. خلينا نركز مع بعض لأنه لازم، ولازم نقدر نزيح طوبته، بتنزيحش طوبته بس بتيجي البنية. هيك إن شاء الله جايين. نقول بسم الله. اوعي يا سمرة، اوعي يخرب بيت أمك. ترى كيف سكرت علي. يعني لازم اسحب ال spin على الاخير. بحاول احرك طوباته، اشوف اتاكد بلاش بدها هيك شوي. يخرب بيته، يعني راح يكون بند صعب كتير كتير. بدي اعرف كيف اجيبه انا. شوف ان شاء الله هيك الجاي. لا بدها شوي هيك ان شاء الله جاي. والله الحمد لله اجا، والله انه بند حلو، اقسم بالله انه بند حلو ومرتب مرتب. يعني هيك بنكون كملنا 3 game. بتمنى لكم مشاهدة ممتعة بفيديو تاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.